في يوم من الأيام، قرر سامي أن يصبح مليونير. لكن سامي كان قطاً وليس إنساناً. الصعوبة الأولى لسامي كانت التعلم الكتابة. النضال الحقيقي بدأ عندما أراد فتح حساب بنكي. طلبوا منه بطاقة هوية وإثبات دخل. شرع في بيع السردين عبر الإنترنت. أصبح موقعه الإلكتروني لتجارة السمك مشهوراً. ولكن كيف يعمل قط موقع إلكتروني؟ كان لديه فريق من الفئران المساعدة. ولكن كانت الفئران تسرق السردين. فكر في خطة ذكية لحل المشكلة. وظف كلاب بوليسية لمراقبة الفئران. قامت الكلاب بحماية مخزون السردين. تضاعفت الأرباح وسامي أصبح مليونير. تعلم الجميع درساً في الإصرار. حتى لو كنت قطاً، يمكنك النجاح. شكراً للفئران والكلاب، وسامي بالطبع.